17388، هيدا رقمي بال Arab Idol. أنا محمد أمين جديل، عمري 18 سنة، من المغرب كازابلانكا، سنة أولى كلية الآداب. اشتركت كرمال لأشوف راغب علامة. تعال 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 يا حبيبي، تعال تعال. أول شيء أنا بحبك من أنا وصغير. إذا البرنامج اسمه Arab Idol، أنا بالنسبة إلي راغب idol، لأنه أنت ال idol تبعي، ومش حكي يعني، أنا بحكي جد. وليه ليه حبيت تغني؟ بحب الغنى من أنا وصغير. يلا شو بدك تسمعنا؟ لبنان جنة مقدسي، اوعى تخاطروا فيها، هيدي وصية مقدسة ومجد الرب حاميها. الأنبياء مشيوا على تراباتها، على تراباتها، والأرز فوق جبالها حامي شواطئها. أمين حبيبي، أنت بدك ترجع، بدك تغني شيء متمكن منه أكثر. شو بدك تسمعنا؟ مثل. لا أنت قلت لا بدي مثل. لا ما فيكي تحكي معه هيك. ما بهزر، ما بتحكي معه هيك، ما بترفعي صوتك. أنا مين بقى وأنت مين يالا؟ لا أنا ما تنطقش. أنا آسف، أنا آسف. شو رأيك؟ لا. شو رأيك؟ لا. تفضل. خلص إذا اثنين قالوا لا أنا ما بقدر أجيب. هاي المزبوط. Good luck إن شاء الله مرة ثانية. رأيك على راسي. تسلم يا أمين. شو بدي فيها أنا كان. Bye، مع السلامة، bye bye. حط براسي إنه روح على بيروت تضل وقت كتير معه، بس خلص الله ما وفق. أنا هلأ شفته، حكيت معه. بس ده ما بيشوفش حاجة غير راغب علامة. والله ورطة ورطتينا. قلت له شو جواتي، قلت له إنه أنت بتهمني، ولا أحلام ولا يلي حتى بهموني.